لك روح هيك لهون. هم البنات كانوا زعلانين في البروفة، بضربهم بالراحة، قالوا لي اضربيني جامد. شو عم تزقفوا؟ تابلو كثير حلو. برافو. شو دي؟ شو دي عم طلع فيه؟ ناطره شيء لك شيء حلو يعني؟ لا. رح اقول لك شيء حلو واحد بس. دينا مرتاحة على stage كثير، good vibe، عندك energy حلوة. بس. ال tempo ما له علاقة بال flow تبعك. والله تعبانة. ال tempo ما له علاقة بال flow تبعك. ال note له علاقة بال flow تبعك، محلات ببين صوتك نزل okay، بس ال tempo ما له علاقة بال صح. يعني انت super hyper، بقول في السوي hyper؟ hyper. hyper، طبعا بركي hyper. hyper يعني. hyper بالعربي. بالعربي. في energy كثير مبينة لنا مهضومة على الهواء، بس صوت ما في، يعني اداء عادي جدا محلك. انا ما بلاقي انه واحد لازم يكون عامل step forward مثل ما حكينا قبل، مثل ما حكينا قبل، عامل شيء لقدام يرجع لورا او يقف محله. لا انا ما رضيتش اعمل اي حاجة زيادة، انا كنت المفروض هعمل يعني هلا هي ما بنعمل فيها شيء زيادة، هي اصلا اغنية ايقاعيه، بس at least جربي غني على الايقاع، غني ايقاعيه، ما مطلوب منك غير تغني ايقاع اقل شيء. ضعيف. okay guys.